مباراتان هما الأولى في البرازيل وتحديدا في مدينة كورتيبا، طرفاها محاربو الصحراء والدب الروسي. أما الثانية فليست تلك التي تجمع الكوريين بالبلجيكيين في ساو باولو، بل هي مباراة في فلسطين وتحديدا في غزة. هي مباراة في التشجيع والمناصرة. الشعب الجزائري شعب ثائر كالشعب الفلسطيني، وقدم مليون شهيد كما يقول التاريخ، والفلسطينيين يقدمون شهداء حتى هذه اللحظة. هناك علاقة وثيقة بين الفلسطينيين والجزائريين. احنا بنشجع الجزائر لأنه بلدنا الثاني وبيرفع الراس، وإن شاء الله تقدم إلى الأمام إن شاء الله. لا سلطة لقوانين ولوائح الفيفا هنا، فقواعد الحب والانتماء والعروبة هي التي تحكم، التي فرضت أن تكون مباراة من طرف واحد. لاعبون ولكن خلف الشاشات روغوا الظروف القاهرة التي يعيشونها، فسجلوا هنا حضورهم ودعمهم على أمل أن يسجل من جاءوا لأجلهم. لكن كوكورين استخدم سلاح الخضر في المونديال، فقفز عاليا وسجل برأسية وسط ذهول بولحي وكذلك الحاضرين الذين احترقت قلوبهم مع مرور الدقائق وتوالي الفرص الضائعة، إلى أن جاء إسلام سليماني الذي سلم زمام الفرحة لمنتخب المحاربين والمناصرين في الدقيقة 60. لتمر بعدها الدقائق ثقيلة حتى انقضت بسلام، فصارت واقعا الأحلام. الجزائر فازت هذه الليلة مرتين، فازت على الدب الروسي وخطفت منه بطاقة التأهل، وفازت بحب الفلسطينيين وخطفت قلوبهم. أفرحت الشعب الفلسطيني بأكمله. Je t'aime mon amour l'Algérie. Je t'aime, j'adore l'Algérie. Viva l'Algérie. مبروك للمنتخب الجزائري. 1 2 3 فيفا الجزائري. معاك يا الخضرة ديري حالة. ملحمة كروية تاريخية أطلقت فرحة هستيرية في الشوارع الفلسطينية المنتشية بمنتخب كان فخرا لها، ليأتي الآن الدور على ثأر قديم عمره 32 عاما مع خصم مرشح للفوز بالمونديال اسمه المانشافت الألماني. الجماهير واثقة وداعمة، فهل يكون رفاق حليش على الموعد؟ محمد النخال، قناة الكاس، غزة.